يخلق راعي، يخلق هذا طفيل يفرج عنا وعنه، ولان يحاسدوا ومجالنا ما هو واحد وطريقنا ما هي واحده، لاني انا راجل عدل السياسه، ولا ندير ماسكات على وجهي، ولا نكلبت، ولا نقول كلام خاسر، ولا نعدل الاحكام، ولا اني محصل فضل مزال. اللي خلق راعي هذا طفيل اللي يفرج عنا وعنه ان شاء الله. خسرتوا جماعه من مدونين، خسرتوا جماعه من مرتزقه هي اللي قبضتوا وعاد توشوشوا على الناس، وهي اللي زينت له المشي، وهي اللي قالت له بانه ما يقدر يحبس، وانه الفوقاني لا يعدل الاعتذار، وهي اللي دارته في الوضعيه. انا ماني منتصر لراسي، انا منتصر لوالدتي، ومنتصر لاسرتي، ومنتصر لكرامتي، ومنتصر لعرضي، لاني انا راسي ما قد انتصرت، لاني قال لي العيب الليل والنهار. هذا الراجل اللي قال والدتي والدي تحت طبيق التراب، انتم سمعتوا لا شوي منه. يا اخي انتم ياسر منكم يشتغل بالعاطفه. المهم انه هو مشى على امريكا وجاء لتونس وواصل في ذاك، وشكيت منه في تونس، وطلبوا التوانسه انه يعدلوا شنو قالوا المواجهه، وعقب هرب من تونس وقاس الجزائر. اللي جاء نواكشوط قامت الاسره وحركت فيه شكايه، واستجاب له وكيل الجمهوريه، واستجاب له قاضي التحقيق، واستجابت له الشرطه. وانا قلت تبع، قلت لين نوقف مع اهلي. يا غير قيد ما قطع اعتذرنا، قيد ما قطع اعتذرنا، ما قطع عاد قال انا معتذر والده سيدي محمد الكماشي، انا ما ضمن اعتذار. قيد ما قطع عاد قال انه معتذر والده سيدي محمد الكماشي. وما منا ولا بن نجاره اللي شيخ عامة الرعيان مع احترامي له الليله تلفن وقال انه لا يجي. يا غير انا قلت له، قلت له يا والدي وجهه قط نسقط قيس، والله قط نصحت قيس، وهاي الجماعه جات الليله كامله مرحبا بيه وسلاك شي يعني هيك ماشي. يا قير ما قط قالوا القيس اللي خاسر، ولا قالوا القيس خلي عنك الحراطين، ولا قالوا القيس خلي عنك المعلمين، ولا قالوا القيس خلي عنك اموات الناس. كان يالطوا به ينصقوا ولهم ويحكموا ولهم ويقولوا لهم شي حصل فضل في تيك توك. يا قير ما هو بالدعي ولا هو بالسب، واعراض الناس ما هي مباحه، ما هي مباحه. هذا درس لوحدين اخرين، درس لوحدين اخرين. قط مره جيت الشيخاني والشيخنا معايا بابا والعبد القفور، وقعدنا وصونا التليفون رجاج فهم من الاسره، ومكنني من التليفون وتكلمت معاه. قال لي اذا كان قيس ندورك تسمح لي وندور الوالده تسمح لي، شيخاني والشيخنا راعي حي نعطيكم التليفون. ندورك قال لي تسمح لي، قلت له شفت بالنسبه لي انا سامح لك، حس لي تليفوني وتليفونت لي والدتي في دار شيخاني والشيخنا المدون شيخ الزاويه. قلت له والدتي انا قلت له معايا قيس وراعي دور السماح، وقال لك انه متندم علي العدل وانك تسمحي له. قالت له يا ولدي انت ايش لايحك فيه تقولوا لي؟ قالها لا سمحي لي ولا ينعدل. قالها ليه تقدر نعتذر لك فيه. جات لي التقدر، وجات الليله الاخرى، وجات الليله الاخرى تمي تبني شيخاني وتلفنت لي اختي وقالت لي هو قال ما هو معدل البث لانه به متابعينه وبه كبرياء. قلت له زين ما عنده يعدل البث، قلت له ما عنده يعدل البث. وفوق هذا ما قد قيس اعتذر. قالوا واحدين اني انا قلت نقيس بكلام الساق انا متحديكم، هاي 6000 رقاش متحديها توخوا لي كلمه خاسره، قد قلتها لام قيس، والله قد قلتها لابو قيس، والله قد قلتها لخط قيس، والله قد قلتها لاهل قيس. متحديكم متحديكم. يا اخي نقول انه خسر المجتمع، نقول انه خسر التريكه الصغيرين، نقول انه علمهم كلام الخاسر، نقول انه انسان منحط. يا اخي امه ما قد قلت له كلمه خاصه. واذا قلت له البارح خالد المقيث ليته يرقب بحشيشته كي روبوه، قلت له انه يرجع للصواب اللي انا اكبر منه. نتحدى اي رقاش يسوى منه يقول لي كلمه خاسره قد قلتها لوالده قيس ما هي خالقه. ولي تلفنوا لي واحدين ومشاو يدوروا الصلح وقالوا قيس ما يقدر يحبس، وهذا ما هو مهم، والدعي ما يحبس عليه. يعرفوا قلت لهم
قلت له من قيث الدولة دور تقبل لي حقي ودور تقبل والدتي حقها، والله ما ينعودوا معنا في دولة. وكان يقولوا بأنه لا يحبس لا يقتل راسه. أنا نتمنى من قيث في حالته فرج عليه مولانا وخال إنه يعرف بأن أعراض الناس ما يسيبه، وإنه يعرف الكلام